هذه جاتنا البارح Opel Corsa 1 2 16 V، code moteur تاعها XER 2012. كاينه اللي فيها البابيون يجي هنايا، ما فيهاش les pignons variateurs. هذه la nouvelle motorisation يجوا فيها les pignons variateurs. Les pignons variateurs خوتي يخدموا بالزيت، c'est-à-dire كل filtre à l'huile يتبدل في وقته. C'est bon، ولا فيديو اللي قبلها راني وريتكم. Bon اخي كريم، هذا l'auto جا عندي انا. السلام عليكم، سابق سي هو دوك يشوف فيديو تاعه. جا عندي قال لي خويا l'auto راهي رسلو عندي. مرحبا بك، ودير فيها ثقة تامه. الحمد لله، انا كي garage شو ما حكيت معها، درت هاك حليت ال bouchon، l'auto تريڨيلي تريڨيلي تريڨيلي. انت الاخ اللي عيط لي وقيلا من الجيجل ولا مانيش عارف، هضرت معايا البارح ولا من عنابه ولا من، المهم غير حليتها تاع السيد بلحت l'auto ولات تدخل. علاه؟ كي تحل هنايا c'est-à-dire que la pression تاع الموتور خرجت. C'est bon، كي تبلع هنا وتعاود دير هكا ودير تش، معناتها la pression تاع المحرك ما تخرج. قلت لي انت الا كنت ما فيها اخ، راني داير vidéo spéciale لك. قلت لي باللي بدلت cache، ولا كان cache هذاك عيان ما تنجمش تعرف يا اخي، وال mécanicien modifié لك وتقابلك منه وخرج لك الريح يخرج برا، c'est normal طيح la pression. اخي الكريم، عندك مشكلة في ال cache. هذا l'auto كي جابها لي السيد، راه نوريك، كي حلينا bouchon ولا تدخل هو بروحه، نخلع طلع منه. شوف قنبه قنبه، شوف غادي نوريك جماعة الدقيه. شوف ها، شو الزيت، شوف شو الزيت، الزيت راه يسيل ما هنا la sortie، شو la sortie، ها شو كي راه مندي يا جماعه. هو السيد قال لي l'auto ما كاش تاكل الزيت. انا كي جابها لي غير حلينا ال bouchon، l'auto ولات تدخل، الموتور يرفد غير 4 يوترو، نقولوا غير 3 يوترو، ما نقولوش 4 يوترو، غادي نزيدو نقصوا يوترو. كي دي 3 يوترو ونوض لك الموتور وتشوفها تدخل في 5 ولا 10 ثواني، ما ياكلش 3 يوترو، impossible. باش ال changement يبدا منا، عندنا متر، زوج، ثلاثة، نقولوا فيها 3 مترات باش الزيت يوصل لهنايا وال changement يتندى، c'est-à-dire que راه من زمان ياكل. يبان نفهمكم راه في شعال وهو ينسف، d'accord؟ والسيد ما كانش فايق لها. Bon، اش غادي نديرو له؟ الله شوف، انا غادي نقلع la cache، غادي نبدل، ندير راه عندي واحد غادي نسيه له ونشوف ال régime. و même عنده trois cylindres، عنده bobine، parce que علاش؟ الزيت كيبقى الموتور كيبقى شي يتنهد، غادي يولي البيستون يكشوري، يولي الكرشه، يولي la chambre يتشمخو. C'est bon خوتي، دوك نوريكم les bougies. غادي نديرو pause، نقلعو les bougies وتشوف. دير pause توفيق. Bon جماعه، كي تجيب لي l'auto غادي نكمل لكم الفيديو. كي تجيب لي l'auto وتمشى quatre cylindres وتقول لي راهي تريڨيلي، نقول لك خويا عندك ال cache مبوشي. كي نقولوا ال cache مبوشي معناتها les bougies غادي نلقاوهم جدد. كي نحل ال bouchon وتولي تدخن تما، غادي كي نقلع bougie غادي نقلعهم ناشفين، يسيلوا بالزيت. علاه؟ Parce que les gaz هذيك la pression طلعت، كي تطلع طلع معها الزيت تخرجه من les quatre pistons، نقولوا دير retour لكرشها. C'est bon، هادو les bougies كي راكم تشوفوا فيهم معاها، est-ce que راهم كالامينين غير في نهار ولا في شعال؟ شوف la tête كي دايرة. شوف هذه الاولى côté chaîne، ها الاولى، الزاوجه كي راهي دايرة. C'est bon، ها la calamine تاع الزيت. ها الثالثه، ها الرابعة مشمخه بالزيت. هذه بيضة، هذه اللي ماش تحرك تما، عندها piston quatrième ماشي يحرك وجا فيها مشمخه بالزيت. OK، شنو غادي نديرو؟ غادي نقلعو ال cache. دير pause دوك الدود. Bon جماعه، غادي نوريكم يلا باش نعرفوا الى l'auto قبل ما تشريها. غادي هايلة ال cache راكب. شو هنا، شوف هنا l'auto راهي مرابوطيه، شو ها كاينه هذه la pompe à l'huile وهذا cache. شو هنا la différence، شوف هايلة مهوده. ها غادي نجيبها نيشان، ها كي بلوكا ما يطلعش، ها شو كي بلوكا. بصح كون نهود منا شو كيتمشى، كون ندي من عند la pompe à l'huile ال culasse تهود. بصح كي نجيب منا، كي تجي تشريها الا شفتها مهودها معناتها راهي مرابوطيه يا خويا، l'auto محلولة. C'est bon، شو غادي نقلعو. ما تقولش راكم دايرين له كولا. دير pause ومن بعد نقول. جماعة راه ماشي راه لاصق، شوف شوف ال cache يبس. اخي الكريم انت اللي قلت لي بدلت cache، كي تبدل cache la calamine هذه شتها، شوف شوف اروح تبع مليح. ها غادي نوريك على ال cache يخسر. انا قبل ما تعيط لي في التليفون اللي قطع كاين، دير شوف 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 شو شايطيه، شوف شوف شو كي داير، شو اخي شوف شتا كي داير. ها هذا كي يتبوشا، هذا وين يروح؟ هذا يخرج من الموتور يدخل، bon هنا يخرج منا، هذا يخرج من الموتور يدخل يتروني فلوق، يفوت في ال soupape، يطلع هنا في ال soupape. هاو ال soupape اللي دخلت هذه la calamine، لا ما تخدمش خدمتها. فهمتني اخي؟ في حاله كيما هذه، حاله كيما هذه شدير؟ الى عندك الزهر وزهر كان شباب، دير ال dégrippant، دير النظاف وغسل ودي عند ال lavage يغسلوا لك. الا صدق لك دعوه الخير، ما صدق لك تشري cache. انت المشكلة اللي عندك خويا، شوف الا عندك cache انت يا ولا اللي client. هذا السيد عنده cache مبوشي، c'est bon، هو اللي وصل باش البوجيات كي يتبوشا ما تبوشاش direct، كون يتبوشا direct غادي يولي يدخن في البلاصة، la pression تاع الموتور ما تطلعش. قدم هنا، قدم هنا ولدي، تشوف شوف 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 الموتور كي داير. شوف هذا موتور ينتحل ويتنقى بالكارشر ويتنقى صوالح. رانا متفاهمين جماعة. خاطر جاية ال mécanicien تاعك كي يحلك يلقي يعرف l'inspection شايله، يلقي يعرف يكونترولي شاك كاين ما كانش. c'est bon خوتي متفاهمين، ما فيها والو. اللهم زدنا علما. واللي وصل par الفيديو يبارطاجي خوتي. جميع اللي تعيط لي عندك l'auto تريغيلي اللي قلت لي قالوا لي بدل ال cache، ما تبدلش ال cache، ال cache عمرك ما تبدله. Plutôt ال collecteur راه منا. روح لل réservoir، الا حليت ال réservoir وشتاه يدير تش فيه pression، معناتها la soupape تاع ال canal ester. بارك الله فيك سي محمد اللي قلت لي canal ester. سمعت هذه soupape PCR ولا كيف يسموها. المهم هذه الا ما طيحش la pression تاع ال réservoir ال cache تاني كيدير كيما تولي تانيك تريغيري. المهم حنا غادي نباسو la cache واحد اخر وغادي نسيو ونشوفو على بركة الله. جماعة j'espère que فهمتوا وان شاء الله تفهموها، وسمحوا لنا سمحوا لنا سمحوا لنا. السلام عليكم. Bon هذه la suite هذاك ال cache تاع اللي جابها لنا السيد. Bon انا هو تشوف كتنوض la trois cylindres تقطع تريغيلي تدخل. Bon درنا لا changement تاع les bougies غير تاع بلاسيناهم له. ايوا واش كيف اصاحبي، فرق كبير. هادي la vapeur c'est normal كسي شوية. ها الدخان ها الدخان ها الدخان، شوف هذا الدخان ازرق. هاد كسي مليح ولا مغمومه؟ كسي شوف كسي وطلق كسي وطلق. ايوا زي عاود. ايوا شتا اخويا، ها تسقمت له، معناتها عندها cache فيه défaut. OK ايا c'est bon، مازال مازال قاقا، مازال مازال خليها تدور. هو قالوا له بابيون رايح، ما عندها لا بابيون رايح لا والو. دوك نشوف نغسل لها ال cache هذا ونبلاصيه له، وكما قال لك ويجي يديها. هيا حبسها توفيق. Bon خوتي الحمد لله. Bon الاخ الكريم، هذه نهاية هذا الفيديو تاع l'auto. من بعد ماركي لي التوفيق، هذه ماركي لي تاعها matricule تاعها باش نماركوها. وعندنا واحد ها راه وين الضخم شتا وراه ولا. المهم كاينه هذه وكاينه الابيزا جابوها هذه خوتي توفيق. دوك نديروا الفيديو هذه اللي تاع مع ديك كاتسينيوري الزيت، هذه كاتسينيوري الزيت نوريها لهم باللي كملت والحمد لله يا ربي. Bon غادي نقلعه، غادي نغسلها انا كاع بالكارشار هذا تاعي، غادي نقلعه نبلاسي له نستيكيه مليح ونتفاهموا في السومه. خاطر هو كان باغي يشريه يدير GM، هذا GM d'origine يدير خويا حتى 40 44 43 كل واحد شحال يبيعه. خوتي جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، وان شاء الله بربي تكونوا استفدتوا معنا. السلام عليكم.